السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا لاباس عليكم، كلشي مزيان هانيين. دوك الاخوان، بلا ما نطول عليكم، اليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد الدرس لاي مبتدئ يلا خصو يبدا في السياقه. اول حاجه اللي خصنا نعرفوها او لا يعرفها اي مبتدئ خصو يصوب، خصو يعرف باللي السياقه راه ماشي صعيبه. دونك اول حاجه اللي غندير في بالي انا راه السياقه ماشي صعيبه نهائيا، واخا يعني اي مبتدئ اي كان عنده الرغبه باش يسوق راه غيسوق مزيان. كما قلنا اول حاجه اللي خصو المبتدئ يعرفها هي يعني اي حاجه كاينه هنا لداخل ديال الطوموبيل، ونعرف لاش دارت في ديك الطوموبيل او شنو الدور ديالها في الطوموبيل، واخا اولا لاش كتصلاح اولا فوقاش كتستعمل، واخا. دونك حنا اللي غنركزوا عليهم اكثر غنركزوا على لي بيدال، غنركزوا على بوط فيتاس، غنركزوا على الفولون، الاضواء، كيفاش كنشعلوا السينيال، كيفاش كنشعلوا السوي كلاص، الاضواء، السينيال، المهم اي حاجه في الطوموبيل ديالنا خصنا نعرفوها. دونك دابا اول حاجه اللي خصنا نعرفوها الدور د اي بيدال في الطوموبيل ديالنا. دونك حنا ملي كنهضروا على الدور يعني حنا ما غنعمقوش في داكشي د ميكانيك، يعني حنا اهم حاجه اللي خصنا نعرفوها علاش كنستعملوا هاد البيدال هذا، اولا شنو كيدير في الطوموبيل، شنو الدور ديالو، علاش كنستعملوه، واخا. دونك اول حاجه اللي غنبداو به هو نعرفوا المراكز ديال لي بيدال، كل واحد والمركز ديالو وكل واحد والدور ديالو. حنا كما كنعرفوا عندنا ثلاثه لي بيدال، واخا، اللي هو اول بيدال هو لومبرياج، ثاني بيدال هو الفران، ثالث بيدال هو اكسيراتور مزيان. دونك كما قلنا غنركزوا غير على الثلاثه. اهم حاجه خصني نميز بين لومبرياج وفران واكسيراتور. علاش كنستعمل لومبرياج، فوقاش كنستعمل لومبرياج، الدور د لومبرياج شنو كيدير لي في الطوموبيل، علاش دار هو في الطوموبيل. دونك ملي غنجاوب على هاد الاسئله هادو غنعرف راسي بلي انا اولا غنعرف بلي هاد السياقه هادي غتجيني سهله، غنفهم علاش كيتستعمل هاد البيدال باش انا ملي غنجي نطبق داكشي غنعرف فوقاش غنطبق، واخا. كما قلنا الاخوان، قلنا ندوزو للبيدال. دوك اول حاجه اللي خصنا نعرفوها في لي بيدال هما المراكز ديالهم والاسماء ديالهم. دوك اول حاجه اللي خصنا نعرفوها هو لومبرياج، فران، اوكسيراتور. لومبرياج اللي على اليسار، فران اللي في الوسط، اوكسيراتور اللي على اليمين مزيان. دوك كما قلنا، كما كنت كنقول دائما، قلت شوف اهم حاجه في لي بيدال هو الميتريزي لومبرياج ديالي مزيان. الا ميتريزيت لومبرياج ديالي مزيان غنعرف نسوق من الاخر. دونك هنا شنو خصني ندير؟ خصني ميتريزي مزيان لومبرياج ديالي، واخا. لومبرياج شنو الدور ديالو الاخوان؟ لومبرياج الدور ديالو اولا فوقاش كيتستعمل هذا لومبرياج هذا. لومبرياج يعني حنا ما ندخلوش في داكشي د ميكانيكا ولا شي حاجه، غير شي حاجه سطحيه باش تسهل على اي مبتدئ يعرف الدور ديال هذا اللومبرياج اولا فوقاش كيتستعمل هذا اللومبرياج. الدور ديال هذا اللومبرياج هذا قلنا الدور الاول باش كندوز فيتاس، واخا. الدور الثاني بمساعده مع الفران باش كنوقفوا الطوموبيل ديالنا. غتقول لي كيفاش كيفاش غنوقف كيفاش غنوقف الطوموبيل بلومبرياج؟ ما يمكنش. انا غنقول لك شوف اسيدي، حنا ما قلناش غنوقفوا الطوموبيل ديالنا باللومبرياج، قلنا بمساعده مع الفران. يعني كيفاش؟ يعني حنا ملي كتكون عندنا واحد السرعه واحد السرعه قليله شنو كندير؟ كنورك على اللومبرياج تنقى وكنادي فران. ها كيفاش كنوقفوا الطوموبيل ديالنا، واخا مزيان. قلنا الدور الاول باش كندوز فيتاس كنورك على اللومبرياج تنقى وكندوز فيتاس ديالي كما بغيت، واخا. قلنا الدور الثاني باش كنوقفوا الطوموبيل ديالنا، حنا عارفين ملي كتكون عندنا سرعه زائده كنادي فران، كنقص كنكراتي فيتاس مزيان وكنورك على اللومبرياج ديالي قبل ما يوقفوا الروايد، واخا مزيان. قلنا اول دور باش كندوز فيتاس، قلنا الدور الثاني باش كنوقفوا الاخوان. دونك في هذه الحاله عرفنا فوقاش كيتستعمل هاد لومبرياج هذا، واخا. لومبرياج كيتستعمل باش كندوز فيتاس. يعني حنا شوف، حنا انا هاد لومبرياج هذا كنستعملو بحال واحد الساروت كنفتح بها واحد الباب باش كندوز فيتاس. يعني الا ما فتحتش هاد الباب هادي بهاد الساروت هذا
ما نقدرش ندوز فيتاس الاخوان. واش نقدر انا ندخل لشي دار والباب مشدود؟ ما يمكنش طبعا. يعني دونك باش ندوز فيتاس خصني نورك على لومبرياج تنلقى كنفتح داك الباب باش كندوز فيتاس كما بغيت انا الاخوان. واخا قلنا الدور ديال لومبرياج كما قلنا فران، حنا عارفين الدور ديال الفران، اما كنقصوا به السرعه ديالنا اولا كنوقفوا به طبعا. وكسيراتور الزياده في السرعه. هذا ما كان الاخوان. دونك شوف حنا ملي كنهضروا على لي بيدال قلنا لومبرياج اهم بيدال اللي خصو يتميتريزا من الاخر. واخا ملي غنميتريزي انا لومبرياج ديالي حتى حاجه ما تجيني صعيبه من الاخر الاخوان. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا، والدرس الثاني ان شاء الله اولا غيكون مورا هذا ان شاء الله ديريكت كيفاش كندوز مستويات السرعه. واخا كيفاش كنخدم بواطا فيتاس.